زوين. نتمنى تعطينا شي solution ديال هاد المشكلة كاع، والله الا مشكلة. هادو ريلات easy، والله ما كنحاول ان الانسان يبدع، فهمت؟ كنحاول ان الانسان يبدا يبدع، فهمت؟ ولكن راه هاد البيض، شي هاد البيض هذا الا كنتي كتستعملو استعمال غلط في هاد الرفيسه، والله تا انت اكبر مكلخ في القص. هاد البيض هذا راه ما محطوطش باش تاخذ البيضة في الرفيسه بوحدها ودير لها باق، راه ما محطوطش باش دير ليه بحال هكا. قسما بالله العلي العظيم. شنو كدير؟ واش كيبان لي التمر تما بعدا؟ ما عهدنا بهذا. شنو هادشي اللي كيبان لي هنا؟ التمر، التمر واللوز. هادي الرفيسه فيها التمر واللوز. اين منطقة هادي؟ خصني نهضر مع المؤسس. الشمال كيديروه كركاع، تمر كركاع. غنهضر لك على داكشي اللي كنعرف، فهمتي؟ ولاو كيخربقوا الطريقة ديال الشمال هادي. يمكن هما شماليين في التفكير. انا ما كان مازال ما جربتش هذا العلم هذا ديال اللوز والتمر مع الرفيسه الصراحه، فهمتي؟ باش تكونوا فاهمين. ولكن كرفيسه، رفيسه كتشد هاد البيضة هادي ما كديرش ليها استعمال عادي. شنو كدير؟ كتشد داك الصفر ديالها، قسم، شوف، سكوت سكوت، منين ندخلوا لهاد القسم سكوت تهدرش. كتشد داك الصفر ديال البيض وتخلي البيض بوحدو. البيض غتبقى تشدو بحال هكا بصبعك وتبقى تقطعو، فهمتي؟ بحال حيت هو دغيا كيتقطع، تبقى تقطعو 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 تقطعو، تيعطيك بياض البيض بزاف. وتشد داك الصفر د البيض وغادي تخلطو مع الدغمه الاولى. الدغمه الاولى اش غيكون فيها؟ غادي يكون فيها شوية من هاد الحلبة، وغادي تشد وريقات فازقين وغادي تفرتفت وسطهم البيض. ولا كان هنا الدجاج محمر مزيان، شد le haut de cuisse كما العادة، وشدو مع ديك الدغمه ودور دور مزيان، عجنهم عجنهم حتى كيكون عندك داك le produit final فازق. الا ما كانتش فازقه الرفيسه، جيب لي يا سيدي ديك الحليبه وكبها عليها باش تزيدها في زوقيه، فهمتي؟ غدير تشق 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 وغادي تصيفط. الطريقة ديال الهزان ديال الرفيسه مو غير طريقه الهزان ديال الكسكسو. شحال من واحد كيخلط ما بين الهزة ديال الكسكسو والهزه ديال الرفيسه. الهزة ديال الرفيسه كتكون شوية انيقه، ولكن في نفس الوقت كتحافظ على جمالية المظهر ديالك لانك غتخمش. كيفاش كتكالي؟ كتكالي بدوك الوراقي الناشفين. دابا انت فزكتي كتجيب ورقة ناشفة من هنا وكتجمع بها دوك الوراقي الفازقين اللي جمعتي نتايا كعصاره ديال الاكل، وعاد كتقد بحال كدير لهم طاكوس وسط من الدغمه، كتصايب طاكوس. اللي كلا هادي ب fourchette خصو يمشي يداوى. اللي كياكل هادي ب fourchette باش يحافظ على la classe sociale ديالو ولا ال niveau ديال ال IQ ديالو خصو يمشي يداوى في اقرب وقت. انا كنهضر معاك نيشان، كتستعمل الايادي ديالك. وبحال هاد الاكلات فين حتى واحد ما كيتجاجي، كتكونوا كلكم سواسية بحال غتحاسبوا. كتغمس بخمسة صبعان، اللي عندك ستة نيت كان جالس معاك عبد العزيز ما كاينش مشكل، حتى واحد ما كيحكم عليك، حتى واحد ما كيقول لك لا خذ بثلاثة صبعان، ما كاين غمس ضرب هنايا. البقاء للاقوى في هاد الاطباق. الحاجة الوحيدة اللي كنعقب على الرفيسه، كاين فيها البنه، كاين فيها les émotions، كاين فيها l'expérience ديال الاكل، كاين فيها بزاف د الحوايج. الحاجة الوحيدة كنعقب عليها هو انها في بعض المناطق كتكون ناشفة وكيتقادى لك البلول، تما كتبدا الحسابات كتغير. بالنسبة لي انا تما الحسابات كتغير. وهاد الرفيسه هي الوحيدة اللي كتسدر ديال الدجاج. بالنسبة لي انا ماشي من الهوات ديال، كاينين العشاق صدر الدجاج، كاينين les pages ديال عشاق صدر الدجاج كنحييهم من هذا المنبر كاينين، ولكن انا الصدر ديال الدجاج قليلا فين كنستعملو، غير داك دير الريجيم. فاش كيكون هنايا هاد الاكلة هادي هي الحاجة الوحيدة اللي كطوليري لك هذيك النشوفيه ديال الدجاج، حيت كاينه الفزوقيه ديال الوراقي ديال المسمن والفزوقيه ديال ديك الحلبة وداك المذاق يا سلام رائع. وحاجه وحده ما عمري شفت ان شي وحدين كيتضاربوا معنا على الرفيسه، وهاد الرفيسه راه اكله تقليدية رائعة مغربية حتى هي محض، ما فيها غير الشمال. الله يهديكم هاد اللقطة اللي درتو هنايا الله يهديكم، ما عادش اللوز يقدر يجي زوين. انا كنتخيل دابا المذاق ديال الحلبة مع المسمن باللوز، لكن اللوز مقرمل وما حارش راه يقدر يعطي رونق اخر. ولكن انا معتاد على الرفيسه العادية بالبيض، حليبه الحلبة ديالها، دجيجات وسميتو وراقي ديال المسمن. هاد الاكلة كما قلت لكم كطوليري لك انك تهز الصدر ديال الدجاج وتخدم به عادي، ما كاينش لا يديرونجيك. هنايا حاجة وحده مهمة بزاف. التقاليد ديالنا المغربية، وخصوصا في الاوساط اللي كنا عايشين فيها حنايا، الاوساط الفقيرة والمتوسطة كاع، حنا باش ما نقولوا زعما المغاربة وكذا وداكشي والعلان، كان واحد défaut كبير في الرفيسه، هو اننا في التقاليد ديالنا حنا في العائلة كان اللحم كان كيتبارطاجا حتى الاخر. وهذه ديما كانت كدير ليا انا، كانت كدير ليا عائق في حياتي، فهمتي؟ كانت كدير ليا عائق. علاش؟ كنحس براسي بحال كنتقولب، كنحس براسي بحال العطاء ديالي في ال terrain ما عندوش récompense، ما عندوش جزاء. العطاء ديالي خصني نبقى ندخل في المسمن ونبقى نقصي في المسمن، ما عرفتش انا حتى الاخر عاد كيجي، فهمتي، شيخ القبيله، فهمتي، بحال شادين شي واحد وكان بحال الهانيبالز. هاد الهانيبال راه درتها في ال reel اللي فات غير باش نجبد الناس في les commentaires، راني حريفي، فهمتي؟ حتى دابا غنقولها لكم بحال les Hannibal، فهمتي؟ كنا كنتسناو شيخ القبيلة كيجي وكيبقى اللي عزيز عليه هو اللي كيعطيه الفخذ، فهمتي؟ راه كانت التفريقه بحال هكا، عندكم تصحابوها راه سميتو كان العدل، ولكن كانت شوية ديال باك صاحبي. اللي عزيز على شيخ القبيلة كيكون جدك، normalement كيكون جدك، اللي عزيز عليه كيمد ليه الفخذ. الا عطاك جدك كان كيعطيك الفخذ وعطاك الصدر، عرف راسك درتي معاه شي حاجة في ديك السيمانة ماشي هادي. هادي هي التعبير ديالو للحب، كيعطيك الفخذ وكيفرق لك انت الاول. كانت هذه واحد من نوع من التقاليد، كان كلشي كيتسنى النقطة بحال نقطة الامتحان، كنريحو كنكونوا خوالي واللعيبات وكذا، كيجي جدي كيشد اللحم بحال هكا، هي ما كانتش دجاجه بصراحه، كانت كتكون نص ولا شي لعيبه، وكيعطيك، فهمتي؟ الا عطاك الفخذ كيبقاو خوالك الاخرين ودوك الخوت الاخرين كيديروا فيك بحال ربحتي القيطات. علاش تسخرتي ليه وسط الاسبوع، فهمتي؟ جيتي درتي ليه ماساج رجيلاتو وزيت العود، فهمتي؟ كانوا النقيطات تما كتجازى عليها في هاد الاكلة وبحال هاد الاكلات هادو، خصوصا السفه. السفه حتى هي غنديروا لها واحد الدرس خطير. السفه غادي ندخلوا ليها في الاعماق الاعماق، لان بسهولتها بصعوبة الاكل ديالها، وبانوا لي المغاربة خصهم مزيان انه يتقفوا شوية في السفه. ملي دو كتخربقوا وليداتي، déjà كتخربقوا في الماكل، راه كتضيعوا علينا مجهود ديال جدودنا اللي ترونسميتاو لينا هذا العلم هذا، بديتو كتضيعوه، بديتو كتضيعوه. انا كنقول لكم. اما الرفيسه فاكله رائعة شهية مليئة بداكشي ديال ما عرفت شنو هو، المهم بنينه. انا ما كيهمنيش بروتينات، فيتامينات A9 A10، انا من واحد الانسان في القص كتهمني البنه، الله يجعل لكم فيها الصوديوم المقطر، المهم انها تكون بنينه، تكون كدوز، فهمتي؟ هذا هو، هذا ما كان. مقاطعه داكشي غدوزها دوزها بمقاطعة، كونوا فاهمين، حيت كاين بعض الناس هنايا كيبقاو يعقبوا عليا كوكا ما تكوكا، فهمتي؟ اسمح لي يا خو، اسمح لي، انا ما نقمر، ما نشرب، ما نكذب، ما ندير لك، كنشرب كوكا، اسمح لي، اعتذر، فهمتي؟ هذا défaut. سير هضر مع القماره وما داكشي، تهضر معايا كنشرب كوكا. اللبن سير تعالج في اقرب وقت، تعالج في اقرب وقت.